الله سبحانه وتعالى مرات يرزقنا ومرات إن شاء قليله. الله. يعني اول العام 200 الف، 200 كيلو صار الدونم. السنة خير من الله. ان شاء الله. فاللي نحتاجه من عندكم توجيه انه الاستلام، لانه جاي تجي مثلا جايب 50 طن ونص، نص طن يستلمون ال 50 يقولون النص راجعه، يعني مو منطق الكلام. تطلع عنده زيادة يعني بالوزن. هاي الزراعة. الزراعة ما لنا اليوم علاقه. احنا اليوم نستلم. احسن يمكم لكم. هذا هو بس هذا؟ بس هذا. تطلب لنا شيء كبير؟ لا، ما اطلب شيء كبير، والنعم منك. ترى البارحة تبشر. انحلت. والنعم منك، والنعم منك. تبشر. الله يطول اي عمرك. شيء معلم. يخدم الناس. وهو اليوم احنا كحبوب خزين استراتيجي، ودعتك اشتري شرايه. جزاك الله الف خير. لانه عانينا ما عانينا هاي الاشهر المضت. وصدقني اخوتك في واسط. طالبون استلمها كلها. سووا اليوم كتب غير. حجي للسيله وتستلم. الله يحفظك معالي. الزراعة خلاص. والنعم منك معالي. ان شاء الله. والنعم منك، والنعم منك، والنعم منك، متفضل. المفروض ندعم الفلاحين، والله سبحانه وتعالى رزقنا بموسم امطار هم الحمد لله، بدون مي الناس رزقها. باذن الله ماشيين على اتجاه ان شاء الله. زور انت. ان شاء الله. تسمع الاخبار. ان شاء الله. لا ما عليك، احنا نريدك انت تزور واسط، رئيس الوزراء اجى، ريدك تجي بهذا نهاية الموسم تشوف واسط شلون خير من الله بيه. قبل الله يحفظك. الديوانية. ما عليك وزير الخاص، الله يحفظك، طول عمرك ويسلمك.